بسم الله الرحمن الرحيم. يا حليم يا كريم وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا خالق يا بارئ وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا مدبر يا شديد وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا حنان يا منان وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا حكيم يا قديم وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا مقيل يا منيل وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا مصور يا مفيد وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا جليل يا جميل وارزقنا وأنت خير الرازقين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. يا خير المسنونين ويا خير المعطين ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع فإنك ذو الفضل العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل. ارزقني رزقا واسعا يا كريم. اللهم أوسع علي في رزقي وامدد لي في عمري واجعلني ممن تنتصر به لدينك ولا تستبدل بي غيري. يا حليم يا كريم وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا خالق يا بارئ وارزقنا
وأنت خير الرازقين يا مدبر يا شديد وارزقنا وأنت خير الرازقين يا حنان يا منان وارزقنا وأنت خير الرازقين يا حكيم يا قديم وارزقنا وأنت خير الرازقين يا مقيل يا منيل وارزقنا وأنت خير الرازقين يا مصور يا مفيد وارزقنا وأنت خير الرازقين يا جليل يا جميل وارزقنا وأنت خير الرازقين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليك يا خير المسنونين ويا خير المعطين ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع فإنك ذو الفضل العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل ارزقني رزقا واسعا يا كريم اللهم أوسع علي في رزقي وامدد لي في عمري واجعلني ممن تنتصر به لدينك ولا تستبدل بي غيري يا حليم يا كريم وارزقنا وأنت خير الرازقين يا خالق يا بارئ وارزقنا وأنت خير الرازقين يا مدبر يا شديد وارزقنا وأنت خير الرازقين يا حنان يا منان وارزقنا
وأنت خير الرازقين يا حكيم يا قديم وارزقنا وأنت خير الرازقين يا مقيل يا منيل وارزقنا وأنت خير الرازقين يا مصور يا مفيد وارزقنا وأنت خير الرازقين يا جليل يا جميل وارزقنا وأنت خير الرازقين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليك يا خير المسنونين ويا خير المعطين ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع فإنك ذو الفضل العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل ارزقني رزقا واسعا يا كريم اللهم أوسع علي في رزقي وامدد لي في عمري واجعلني ممن تنتصر به لدينك ولا تستبدل بي غيري يا حليم يا كريم وارزقنا وأنت خير الرازقين يا خالق يا بارئ وارزقنا وأنت خير الرازقين يا مدبر يا شديد وارزقنا وأنت خير الرازقين يا حنان يا منان وارزقنا وأنت خير الرازقين يا حكيم يا قديم وارزقنا وأنت خير الرازقين يا مقيل يا منيل وارزقنا وأنت خير الرازقين
الرازقين يا مصور يا مفيد وارزقنا وأنت خير الرازقين يا جليل يا جميل وارزقنا وأنت خير الرازقين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليك يا خير المسنونين ويا خير المعطين ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع فإنك ذو الفضل العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل ارزقني رزقا واسعا يا كريم اللهم أوسع علي في رزقي وامدد لي في عمري واجعلني ممن تنتصر به لدينك ولا تستبدل بي غيري